اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي كل مكان يا رب المستضعفين، يا رب المسلمين، وانصر عبادك المستضعفين، وانصر عبادك المستضعفين، وانصر عبادك المستضعفين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا قريبا، وافتح لهم فتحا مبينا برحمتك يا كريم يا رحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك.